ريفيني لما برجعهم الأربعة ورا بعض، وأنا هسه فاتح تصوير ما ببقى صفة. هاي الخطيرة حاولت صح. هاي في قدامك بقي، شايف البقي حلاي ولا لا؟ هاي قدامك بقي. ليه كل الشخصيات باللون هذا؟ ما شخصية سودا يعني. أوب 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 أوب، شو هاي الدخلة؟ I'm recalling a teammate. Thanks. والله فاخر من الآخر حلاي. استني لا بدي انزل عندك نروح مع بعض. يعني عيش عيشة زي الفل يا نموت احنا الكل. ايوه معي اتش ام، معي اتش. اعطيني بس خدتك ودرعك. هدول بس كثير ضعاف اللي معي. تعال معك عمل طيب 20 بس اشتري فيهم خذ ودرع. معي 7. خلص لقيت shotgun بحبه. استنى بس خلينا loot هون على السريع. معك 7 ومعي 3، 10 بكفوش. ولك حلاي ملاحظة اني بسأل عن خذ ودرع، ولك عموري من متى بسأل عنهم؟ اعطينا سوق بس وما عليك احط لك مرقلين على لون اللبسة. شوف شوف، باي باي على لون، يا حرام مش منزليته على لون لبستك والله. لامبرجيني حلاي. والله العظيم اصور لك اياها يعني. ايوه بغى يقرصني. كبيرة ولا كبيرة؟ صوت واحد بس. جوني مو مات، كلش ده جوني مو مات. ها عراقي، كم واحد انتم مكمبرين؟ كم واحد؟ nade nade هات. معك؟ اطلع اشوف لك الوضع؟ لا تطلعيش، انا راح تاكل قتلي، قاعدين قاطعين نفس فوق. معك سيف. معك nade؟ لا معي سيف، هذا ما بتدخليش. والله. طب تعالي تخبي عندي هون بالغرفة واطلع. يلا. هو فوق السطح على الباب حلاي. بس squad، رجعي لي رجعي لي حلاي. حلاي انت طلعتي فوق؟ اقعدي هون انت حلاي حلاي، انت بس اقعدي هون هيك، اقعدي طلع انا ايوه خليكي هيك، اذا انا وقعت بيجي بدهم يفنشوني بطخيهم انت. ابلش انا. Come here bro, come here. Sit down boy. يا حبيبي كيف قاعدين حلاي؟ اوعي تنزلي عن لعبهم بس. طب يلا. هاتي مولوتوفي معك. ما شيء. بدل ما يطخني بيروح يركض. لكن واحد. 1000 2 3 4. هاي كلمة مجاني حلاي. اخذت الثاني، فوت لجوا. اثنين فوق السطح. بتعرف انه كان واحد بكمبر بالطابق اللي فوق لما انت طلعتي لهسا؟ قلت له بي. هلا اطلع معي. ولا تفوتي، خليكي تحت. كم حدا قاتل عمل؟ دقيقة صوت. هلا اطلع معي. هذا ال squad اللي فنشوني السكين حبايبي. يلا. قال لك قلت له بيراني. قلت له بي، قلت له بي، قلت له بي لاعب زربة. يا عمري ال loot، اشوف يا هاك. طلعي ولك ولك هاي M4 و Groza. هذا صوت الحمار. والله ما في شيء بس. شو لقيتي حلاي؟ واحد نزل، فوت فوتي. تعي وراي. ناقا نقنقوكي. والله حلوة لبستي. wow ولبستك كمان حلوة يعني، شو الصح. ايوه ايوه. ايوه بتعطيني nade، عرفتي وينه؟ تعي تعي وراي. تعرفي تنطي ولا راح توقع عندهم؟ ولو. ايوه طرزان حي. ليش نزلت؟ ما بتصير. اليك ها. Marked an enemy. نزل علينا أربع حلقات. Enemy's death crate. Marked an enemy's death crate. Help! ظهرك الاسد يا baby. ارحب. ضل واحد. والله بظهرك اسد ورب الكعبة. ادري ادري. صورت يا ويلي يا ويلي يا ويلي، لعيب يا ويلي. الله يسوون اسد يا عمري الفسعة. I got supplies. انا بقتله. مش جايين ندقوا الا فيك الاغبياء. هو كيف صراحة؟ صار؟ يا عمري يا عمري نداتك السفاح، يا عمري لعبك يا عمري. حدا يا إلا فوق يا إلا يا جماعة لا. راح اللي فوق. لا. هاي نيد لعيونك. راحت. طلع طلع هاي النيد، هاي اسمها نيد التلقيمة. لا الي هاي يا عمري. اوه شالوا صاحبه تعاون الجبل. ولك حلا اقسم بالله اني مجنون. صراحة يما يما. تعرف انه انا اكثر كلات بالسيرفر؟ كم kill معك؟ هاي طلعت التاج اللي جنب. ايه في واحد راح يشيلك هلا. ابعد راسك راسك هلا. اي قريبين. لا بوري. راسك راسك حلاي بيطلع برا الحيط بقلش هلا. خوتك خوتك حلاي عجبتني. اسمعي اجرب كمان مرة، تعالي تعالي ريفيني تعالي. ليش بتطلع على الراس؟ تخيل يشيلك وانت فايتة. والله من جن. ما بدي اياه يبش الحمار. ما معنا sniper احنا. ما شفت sniper. خليني افقع راس ابوه. إيه خليك في اوم اوم اوم. استنى خليك مكان. لا دجي معك دجي معك عشان احميك. طب انا رايح اجيب الك. طيب انا باجي وانا باجي معك احميك. في MG كثير؟ لا فيش هون. يا عمري السنة دي 15 واحد. حلولي. لا شفت شيء. جد؟ وانا هي معي 18. I got supplies. 18 kill. هاي هاي عمري في MR. هاتيه هاتيه عمار. اختفوا سلاحاتي، بطل معي ولا سلاح. طلع يجن. وينه؟ ها؟ وين طلعوا؟ هي. في له طلق كثير، في له 10 طلقات. يعني. طيب في scope 8. خذ السيف. خذ سيف العودة، في معي scope 6. اخذت اخذت. ما بحب scope 6، معي واحد. تعال هسه بجرب اشيله فيه. تعال نجرب. طب هلا لو احول حالي بالهاي اللي انت كنت تتحولي فيها بقدر حالي اطير فيه؟ هاي طلع يفضى عرضه. بالك لهسه لهسه عند نفس الشجرة مبيك، والله ما شفته بدور عليه. هاي ولك لسه عند نفس الشجرة لهلا. وال مش طبيعي. بس بس اياك بس. نزل هون. سيبيه سيبيه سيبيه، ابعد راسي. كيف بطخك حلاي؟ هاي ضربت وحدة. اطلع اطلع برا حلا، اطلع. بتلحقي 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 بتلحقي. طب اطلع هيك. تعال. اثنين صاروا هلا. هاتي خوتك خوتك خوتك. يي كيف متي؟ كيف متي؟ والله مش كان حكتي لي عن دمك يا والله، شفت دمك نص. انا قلت انا بحكي لك يا عمرو مالك. النادي الثاني برضه اثرت فيكي؟ ولا والله انا افكر بس الاولى حلاي شفت دمك نص. I am sorry. I am sorry, don't worry. Oh. والله حلاي خذ لك حقك طرق هالكيت. الكيكة. وين الكروزة حقتي؟ انا اقوى على الكروزة ولا الانفور؟ تعال نشوف خبرتك. انا وقعت. هاي برا. حلم شو جانوك ريف حاله. كيف بثانية هيك ريف حاله حلاي؟ لأنه سيف كان حاطط سيف كبس على البتاع. أنو السيف على الصغير ولا الكبير؟ ايه؟ الصغير ولا الكبير؟ السيف الصغير اللي لونه مش سيف صغير كثير، لونه أصفر. أصفر؟ ايوه. انا اللي معي ازرق، هذا ازرق لونه. يحبس على، ابعد ابعد ابعد، اكبس على الدائرة اللي لونها هيك، اكبس عليها، في دائرة. طيب بس انا لما وقعته فوق اعطاني انه وقع knock، حتى لما نزلت تحت كان دمه رايح. بتعرفي؟ بس هو كان حاططها. ماشي بس انا وقعته knock منها، بس شكله لما وقع knock منها برجع، بس برجع دمه low، فهمتي؟ شو بتاكلي هاللولو؟ لف في حد، لا فيش حد. شو بتاكلي؟ شو بتاكلي؟ مصاصة. لا مصاصة لا. واي. لا حبايبي مو ليش مصاصة؟ ما بدك؟ كلها بزاقة. فراولة. ولا فراولة ولا مراولة. سام سام. والله زعق. والله ما بدي. هسه عشانها مصاصة صرتي صاحبة كرم. وين حطيت اياها يا عمورو؟ وي انا لا بدي اياها، بدي اخذ رأيك. Sit down boy! Sit down ولا يا منوب؟ وطي صوتك. خربتي الفيديو بتعرفي؟ ايش دخلني؟ صوتك طلع بالفيديو. هذا الأمي يا حلال اللي فنشوني، اللي فنشوني السكين اللي شلت 2 عماير. ايوه ايوه. والله لا نزل فيديو وهو صوتك طالع يا جوري. طب لا ايش سويت؟ خلي ابوك يرفع علي قضية شو اسمه، انزل صوت بنته من غير ما يعرف. ايش بصير معك؟ والله لازم ادخلك فيديو. إيه، بطل بدي العب Free Fire. روحي العبي شو اسمه تلبيس بنات. ايه تلبيس بنات؟ قصدك عرض الازياء. لعبي ملكة الموضة. اسكت انا بجامة ما بعرفش البس. بمزح. انت على الحقيقة بتعرفيش تلبسي، بدك تلبسي، اسكت اسكت اسكت، بدك تلبسي الملكة شو اسمها؟ اسكت. مش انا اللي بلبس، انا اللي بلبس حالي باللعبة، مش بلبس حدا انا باللعبة. لبسي ملكة الموضة. بيطلع شيء شكلها شبه العفريت. انت العفريت. بحس يعني يطلع من الجهة الثانية، يعني مش فاهم. هذا للبيئة. بس وين هذا بدنا نعمل اخته؟ ايه هيو فاصل. ايه طلع الجمل كيف بنزل فيه؟ يا الله يا اخوان ما راح تصدقوا مين لقيت. شو اسمه هذا يا حلاي كان؟ فرعون؟ فرعون راكب على الناقة. يا الله ايش يا فرعون؟ ايه هاي مرته طلعت. فرعونة فرعونة. جوعان يا حبيبي. خذ لك طلقة، كل طلقة. بدك عشب؟ والله ما معي يا اخوي. والله وترفصني يا اخوي. يا مرت فرعون، يا مرت فرعون. بقدرش اركب معه. ليش؟ طب دقيقة، تعال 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 هون. حركة البلملين. بمزح. سوف احكم بسم الله الرحمن الرحيم. ماله عصب عصب. وحد الله. غرت عمرت فرعون. خلص نعطيها طلقة نريحك، نريحها من الحياة. استنى شوي بس ايمنا يزبط ان شاء الله. بسم الله المعين، بسم الله المعين. الله يبارك. هاي يلا ايوه ارجع نام، يلا ارجع نام. هيك تريحت نفسي. زعل زعل، طلع حاله زعل لما قتلت مرت فرعون. الله يرحمها يا حبيبي، يغفر لها ويجعل شو اسمه. والسلام عليكم، لا تنسوا.